إن الحمل ليس مرضا، بل هو حالة فسيولوجية طبيعية، والله عز وجل خلق جسم المرأة مستعدا ومؤهبا لهذه المهمة العظيمة. وأثبتت معظم الدراسات عدم وجود آثار سلبية لصيام الأم على صحتها ووزن الجنين ونموه إذا كان الحمل طبيعيا. لذلك فإن كانت الحامل تتمتع بصحة جيدة ولا تعاني من بعض الأمراض مثل السكري المعتمد على الأنسولين أو أمراض الكلى أو القلب أو غير ذلك، فيمكنها الصوم مثلها مثل أي سيدة غير حامل، وبدون أن يكون هناك أي ضرر على الحمل بإذن الله تعالى. تنتشر بعض الأمور المتداولة بشكل خاطئ بين النساء، ومن هذه الأخطاء: أولا، على الحامل أن تتناول طعاما عن شخصين، وهذا خطأ وسيؤدي إلى زيادة كبيرة في وزن الحامل، وهو ما قد يؤدي إلى بعض الاختلاطات. فمن أجل تأمين حاجة الجنين يكفي أن تزيد الحامل المتناول من طعامها بما يعادل 500 سعرة حرارية فقط. فإذا كانت حاجتها اليومية قبل الحمل هي 2000 سعرة حرارية، فإنها ستصبح خلال الحمل 2500 سعرة حرارية. ثانيا، في حال صيام الأم الجنين سيصاب بنقص النمو أو تقل كمية الماء حوله، وهي من الأمور الخاطئة والمتداولة أيضا، حيث أن كمية الماء حول الجنين لا تتأثر بالصيام، والجنين يصله غذاؤه كاملا عن طريق دم الأم، بغض النظر إن كانت الأم بحالة صيام أم لا. فهناك تغيرات تحدث في جسم الحامل منذ بدء تعشيش الحمل، والهدف منها هو التكيف مع متطلبات الحمل وحماية الأم والجنين. فمعدل الاستقلاب يزداد بحوالي 15%، وكل أجهزة الجسم تزيد من نشاطها ويزداد امتصاص وتخزين المواد الضرورية. وفي حالة الصيام فإن التغذية للجنين ستتوفر من مخازن جسم الحامل، فتخرج من هذه المخازن المواد الأساسية اللازمة لنمو الجنين، وتمر عبر الدم إلى المشيمة وبسهولة، فتتأمن حاجته كاملة. ونحن نشبه الجنين بالطفيلي، أي إنه يتغذى على حساب الآخرين، لذلك في حالة الصيام تكون الأم هي الصائمة بينما الجنين لا يصوم، والله عز وجل قد ضمن لهذا المخلوق الضعيف رزقه وهو في بطن أمه، حتى في الحالات التي هي أشد وأقسى من الصيام، مثل حالات مرض الأم الشديد أو في المجاعات أو الحروب. فمن إعجاز الخالق عز وجل أن جسم الحامل يقوم بتخزين من 3 إلى 4 كيلوغرام احتياطي من الدهون، ومنذ بدء الحمل، وهي جزء أساسي من الزيادة في الوزن الذي يحدث للحامل. هذه الدهون تعمل كمخزن وتكون جاهزة للتحول إلى غذاء في حال حدوث أي نقص في تغذية الأم أو الجنين.